داخل الأسرة يحس الإنسان بالسكينة والطمأنينة، ولذلك فهي الدرع الحصين، أي الدرع اللي كيحمي الإنسان من كل العوامل الخارجية اللي ممكن تأثر عليه. واصطلاحا فالأسرة هي رابطة تربط الرجل بالمرأة بعقد شرعي عن طريق الزواج، فتنتج عنه علاقة الأبوة والبنوة والأمومة، وهي روابط عائلية تصل الأسرة بالمجتمع. المجتمع ما هو إلا مجموعة من الأسر، والإنسان اللي ما عجبكش أخلاقه ما هو إلا فرد من أسرة. فإلا كبر هاد الإنسان داخل أسرة مسلمة ومستقرة، فأنت غادي تشوفه إنسان صالح داخل المجتمع. ولذلك فصلاح المجتمع من صلاح الأسرة. علاش؟ لأن الأسرة هي النواة الأولى للمجتمع، وبالتالي فصلاحها من صلاح المجتمع. كل هاد البشر اللي كتشوفهم فهما كينتميو للأسرة، يعني كينتميو لعلاقة جنسية جمعات زوجين ببعضياتهم، وخلفوا هاد الزوجين من خلال هاد العلاقة الجنسية الشرعية بطبيعة الحال نوع بشري بدأ مع سيدنا آدم وحواء عليهما السلام، وما زال في استمرار حتى الآن وحتى نهاية الحياة على وجه الأرض. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الأسرة هي سبيل للبقاء الإنساني، ما كاينش سبيل آخر اللي ممكن يضمن استمرار النوع البشري من غير الأسرة. ولذلك فالله سبحانه وتعالى خلق فينا ميل بعضياتنا، فالذكر كيميل للأنثى والأنثى كتميل للذكر. كنا كنتمناو باش نكونوا أسرة مسلمة ومستقرة، كاع كنتمناو نعيشوا في استقرار وسكينة نفسية، ولذلك فاحنا كنختاروا أننا نكونوا أسرة ونعيشوا فيها كاينة سكينة وطمأنينة ومودة كبيرة ما يمكنش يحس بها الإنسان إلا داخل الأسرة. يقول الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. الإنسان لما كيكبر في واحد الأسرة مسلمة ومستقرة فحتى هو كيشعر بالاستقرار وكيكون سعيد. علاش؟ لأنه كيلقى كل الدعم والحب من والديه، فالأم ديالو هي أكتر وحدة كتبغيه وكتخاف عليه، والوالد ديالو هو أكتر واحد ممكن يضحي على قبله. وبالتالي فسعادة الإنسان الحقيقية هي لما كيعيش ما بين والديه وكيكبر معاهم. الأسرة كتخلق روابط عائلية قوية، فانت عندك عائلة ممكن تعتمد عليها وممكن تعاونك، عندك أخ وأخت همك من همهم وديما معاك. ولذلك فانت كتحس باللي كاينين أشخاص ممكن يساندوك، فماشي قاع الخوت خايبين وماشي قاع الأقارب عقارب كيف ما كيقولوا. كاينين عائلات كتجمع بيناتهم علاقات قوية وديما كيساندوا بعضياتهم، وهذا هو أصل المجتمع المسلم والمتماسك. الأسرة ما يمكنش لنا نتكلموا عليها إلا داخل مؤسسة الزواج، وأي علاقة كتجمع ما بين زوج ولو أنهم يجيبوا أطفال من خلال هاد العلاقة فما يمكنش لنا نقولوا عليهم باللي هما كيشكلوا أسرة. علاش؟ لأن الأسرة عندها مقومات وشروط، وهادشي مستحيل يكون إلا من خلال رابط شرعي اسمه الزواج. الأسرة ممكن نعتبروها وسيلة لحفظ الدين. كيفاش؟ فالطفل كيتعلم من والديه قاع القيم والأخلاق الفاضلة، وكيتعلم منهم التوحيد والإيمان والعمل الصالح. ولذلك فمسؤولية الوالدين تجاه ولادهم هي أنهم يقربوهم من الله ويعلموهم الدين ديالهم. قال عليه الصلاة والسلام: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. الأسرة هي وسيلة لحفظ النسب والعرض. داكشي علاش قلنا من قبل باللي الأسرة ميمكنش تكون إلا من خلال ميثاق شرعي وترابط شرعي، وهو ميثاق الزواج. لأن العرض ميمكنش لنا نحافظ عليه إلا من خلال الزواج وتكوين أسرة
وكذلك النسب. كل واحد فينا عنده نسب، فهو كينتمي لعلاقة جنسية شرعية، وكل واحد فينا عايش بدون نسب، فهو ضحية لعلاقة جنسية غير شرعية تمت خارج الزواج، أي خارج الأسرة. ولذلك فالإسلام باش يحافظ على الأسرة ويحميها من التفكك والانحلال، فهو حرم الزنا وحتى الشباب على الزواج، وكذلك فهو نهى عن إفشاء الأسرار الزوجية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه، ثم ينشر سرها وتنشر سره.